الاخت اميمة قالت ما تخليهمش يحاربوك ويحرموا الناس منك، والوقفه اللي واقف مع الناس اللي محتاجينك تعامل كانك لم ترى شيء، راه كيديروا هما باش تعتزل، والله ينصرك على من عاداك. بارك الله فيك على هذه النصيحة وشكرا بزاف، وطيب الله عز وجل تراكي. شكرا اختي وبيض الله وجهك. ان شاء الله انا كما نقول اعلم هؤلاء خبثهم، ولكن سبحان الله العظيم انا غير كنوري الناس ما عمر شي واحد يقهرك، ما عمرك تستسلم. انا ماشي غادي نستسلم، حيت هذا العلم هذا شنو كيديروا الاخت الكريمة؟ عارف شنو كيديروا هذا الذين يدعون انهم معالجين؟ راه كياخذوا والله العظيم كياخذوا داكشي ديالي وكيمشيو يعطيو الناس. كيعطيو شوف مشكلة، كيعطيو الناس يعالجوا الناس بالدواء ديالي. شحال من واحدة دخلت عندي دير اللون وصيفطت لي كل. وعرفتي هذوك اللي كيعطيوهم الدواء ديالي كينوضوا يتكلموا فيا. ودابا غريب، دابا تصور كيمشي كياخذ فيديو، كتدخل عنده لواحد المركز كيعطيه هذاك الشيء ديالي انا، الكشف بطريقتي، الدواء ديالي. وكيتكلم فيك. وشوف باش تعرف هذا الانسان سبحان الله غريب، والله المستعان. لا معاكم ان شاء الله. دابا لا، دابا عرفتي هادشي خلاني نزيد نبقى معاكم انا شي عام، ما بقيتش غنقول لكم عام الى الممات. عرفتي دابا فين ما كيتسناو يسالي العام، والله العظيم كنت بغا يسالي العام. رمضان كنت صافي، بعد رمضان غادي يحبس، غيبقى الخدمة ديال الزاوية اللي غتبقى، والزاويه درتها طلبا لشي ناس، لان الزاوية انا باقي ما وصلتش ل 40 سنة باش نديرها. نكون معكم صريح، انا معناه كنقول لك 40 سنة صافي كنكون صافي الدنيا صافي لغيتها. انا باقي صغير، باقي شاب، انا باقي ما شفنا في هذه الحياة والو، ونسال الله الثبات وصافي. يعني باقي شاب، بمعنى فين كتشد الزاوية خصك تكون. علاش انا قلت لكم غادي تجلس فيها الام ديالي هي اللي غتشدها، انا غنجي مرة غنبقى خدامه من بعيد، لان مازال خصني نقرا، مازال خصني نقرا، مازال خصني نقرا. بخصوص طلب العلم هو اهم شيء، واني معاكم ان شاء الله، وغادي يكون غير الخير. وشكرا على التعليق الطيب المبارك، ونسال الله لنا ولكم التوفيق والثبات ان شاء الله والسداد. اللي بغى يتواصل معنا 0649 99 00 37. ساندي راه ناشطة. جنينة. بابو بابو كلشي كدوي. الضحك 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 يا ساندي، ضحكي. مولاتها ناشطة. يا ربي.